هاجم هزيم الرعد منزل ريلا بنت الإمبراطور وأنقذ سيموني التي كانت سجينة هناك، فأمر الإمبراطور دانجو بالقبض عليه ورميه في السجن عقابا له على ذلك. اخرج من السجن يا هزيم الرعد، ألا تسمع؟ هيا اخرج من هنا فقد أفرج عنك. لا أريد. ماذا؟ لا ترفع صوتك، لقد أحببت هذا المكان كثيرا، لا أريد الخروج منه أبدا. ماذا تفعل أيها الأحمق؟ ما هذا يا هزيم؟ أرى أن السجن لم يزدك إلا عنادا. القائد روجينا؟ ما الأمر؟ لماذا ترفض الخروج من السجن؟ لأنكم نسيتموني، أنا سجين هنا منذ شهر ولم يفكر أحد في زيارتي أو إخلاء سبيلي. الإمبراطور يستدعيك. الإمبراطور؟ ما الذي يريده؟ سيدتي قدمي تؤلمني. لماذا تضيع الوقت؟ ولماذا أنت غاضبة هكذا؟ ماذا فعلت لك؟ أيها المغفل، أنت دائما تتهور وتقع في المتاعب حتى لم أعد أستطيع حمايتك. أنت تحرجني. ولماذا تهتمين بي؟ رائحتك كريهة جدا. ربما، فأنا لم أستحم منذ شهر. باردة. سوف أحضر المزيد من الماء. أكاد أموت. أنت شاب ضعيف وجبان يا هزيم. ماذا قلت؟ أنا لا أسمح لأحد أن يتهمني بالجبن. هل ستدعوك حماقتك إلى التمرد على قائدتك أيضا؟ هذا سيهدئ من تهورك. أنا لست متهورا. سيدي الإمبراطور، أخرجت هزيم من سجنه بناء على طلبكم وأحضرته حتى يقابلكم. جيد. اعتقدت أن وضعك في السجن سيخفف من تهورك ويجعلك أكثر انضباطا، ولكن يبدو أنك لم تتغير أبدا. لقد ندم على ما فعل. بل أظن أن السجن قد زاده عنادا يا روجينا. أعدك أن يعتذر إلى الآنسة ريلا وألا يزعجها ثانية. لا داعي، فريلا تصرفت بحماقة أيضا. لن تعيده إلى السجن؟ لا. إذن هل ستخفض رتبته؟ لا. اسمع يا هزيم، نلت عقابك وانتهى الأمر. عليك الآن أن تستلم مهمتك الجديدة، فقد عينتك من اليوم قائدا عاما لحرس الإمبراطور. ماذا؟ ستصبح قائدا للفرقة المسؤولة عن حماية القصر والإمبراطور. فرقة الحرس الإمبراطوري أقوى الفرق لدينا، هل سأصبح قائدا لها حقا؟ هذا ما أريده. جيد، وهل ستضمني إلى مجلس الأربعة الأقوياء؟ لا تطلب الكثير وإلا انقلب الأمر ضدك. طموحاتي أن أوحد المجرة كلها تحت سلطتي، ولكن هناك الكثير من الأعداء يتربصون بي، لذا يجب أن أحمي نفسي منهم. ولهذا تريد أن يشرف هزيم على حراستك؟ نعم. هل أنت مستعد؟ أجل، اعتمد علي. أمرك غريب، كلما ارتكبت حماقة تحصل على ترقية. يبدو أن الحظ يحالفك يا هزيم. ليس الحظ بل هي شجاعتي. عليك من الآن أن تقود فرقة الحراسة المكونة من 5 أساطيل إلى جانب أسطولك. لا تقلقي علي. ثورماي، هل لديك اعتراض على تعيين هزيم قائدا لفرقة الحرس الإمبراطوري؟ نعم يا سيدي، فأنا لا أثق به على الإطلاق، وأرى أنه يجب أن يعاقب لا أن يكافأ. نحن في حالة حرب، ولهذا سأستعين بأي رجل شجاع بغض النظر عن رتبته أو اسمه، حتى لو كان قد خرق القانون ذات مرة. هزيم لم يخرق القانون فحسب، بل أزعج ابنتكم ريلا، ابنتكم الغالية. ثورماي، من الذي أوحى إلى ريلا أن الآنسة سيموني هي قائدة الخونة؟ تحدثت إليها في الأمر، لكني لم أوحي إليها بشيء. كما توقعت، أنت شوشت ريلا بكلام غير ضروري، وهذا ما جعلها ترتكب تلك الحماقات فتقبض على الآنسة سيموني وتسجنها. لم أقصد ذلك يا سيدي. لا يجدر بأحد الأربعة الأقوياء أن يفعل هذا.
ربما أخطأت يا سيدي، لكن ذلك بحسن نية. فورماي، أنصحك ألا تتعب نفسك في محاولة إقناعي، فلقد أخذت قراري. بدءا من اليوم سيقود هزيم الحراسة ويشرف على حمايتي وابنتي. ولكن أنا المسؤول عن حمايتك. ولكنه أفضل منك. أنت لم تعد جديرا بقيادة فرقة الحرس الإمبراطوري، فلقد أهملت عملك كثيرا يا فورماي. قل لي أين كنت عندما هاجمتني موسامي وكادت أن تقتلني لولا تدخل هزيم الرعد؟ لا أحتاج إلى شخص غير كفء في عمله حتى لو كان من الأربعة الأقوياء. مفهوم سيدي. لقد فقد دانجو عقله. سيد فورماي، أولين، آسف جدا لما حدث لك، فأنت لا تستحق ذلك. ماذا؟ كنت في الغرفة الجانبية من جناح الإمبراطور وسمعت ما دار بينكما مصادفة. الإذلال الذي تعرضت له أشد إيلاما من الموت. دانجو لا يحترم رجاله، فكل واحد منا تعرض لإهانة كالتي تعرضت لها اليوم. أعتقد أنه قد حان الوقت المناسب لنضع حدا لغروره. أظن أنه سيطردني قريبا من مجلس الأربعة الأقوياء، لذا يجب أن نسرع. أعرف ذلك، ولدي رجل يستطيع قتله بسهولة. ماذا؟ مرحبا، لقد عدت. أهلا يا هزيم. سمعت أنك قد أصبحت قائدا للحرس الإمبراطوري. أجل، لكن دعوني آكل الآن، أنا جائع. ما الذي أراه؟ بسبب مساعدتك على إنقاذ الآنسة سيموني عوقبنا بحسم نصف أجورنا. نعم يا هزيم. يا للعار. ها؟ رائع. مدهش. هذه الوليمة احتفالا بعودة القائد هزيم الرعد. تفضلوا، إنها لكم. لا شكرا. ولكن لا داعي. هذه تعبير بسيط عن شكري لما فعلته من أجلي. لقد عين هزيم قائدا لفرقة الحرس الإمبراطوري ومسؤولا عن حماية الإمبراطور. الإمبراطور؟ حقك، أنا آسف. آسف يا هزيم، يبدو أنني أفسدت كل شيء. أرجوكم، يجب ألا ندع شيئا يعكر فرحتنا. نعم، سنحتفل بعودة الآنسة سيموني والقائد هزيم سالمين. جميعنا سعداء، أليس كذلك؟ إذا تناولوا طعامكم. هيا إلى الطعام. لذيذ. هاي، هذه القطعة لي، لا تأخذها. أنا وضعت يدي عليها قبلك، فهي من حقي. اتركها لي وخذ غيرها. ماذا فعلت؟ نحن لم نأكل بعد. جشع، لم تترك لنا شيئا. تركت الصحون. هل نتقدم؟ أجل. أولين، هل سيتمكن من التغلب على هؤلاء الحراس الثلاثة الأقوياء؟ أجل، ولن يستغرق ذلك الكثير من الوقت. إنه رجل ماهر. ها؟ من هناك؟ لقد قتله. لنقضي عليه. هيا. قتلني. هذا رائع. سيتمكن حتما من إنجاز المهمة المطلوبة منه.
قتل البارحة 3 من أفضل رجال الحرس الإمبراطوري. يبدو أن القاتل استعان بنوع نادر خبيث من العقارب السامة. عقارب سامة؟ إنها طريقة غريبة جدا، لكن يبدو أن القاتل يتقنها جيدا. نعم، أخشى أن يكون الهدف الحقيقي للقاتل هو قتل الإمبراطور دانجو. هذا يعني أن قتل الجنود ال3 ليلة البارحة كان محض تجربة. استنتاج منطقي. هزيم، قم بحراسة الإمبراطور بدءا من هذه الليلة. أنا مستعد، وسوف أقضي على ذلك القاتل. هل ستقوم بحراسة دانجو؟ إنه واجبي أيتها الآنسة. سأقضي على ذلك القاتل مهما كان قويا. لقد اكتشفنا أنك جبان. ألا تخافين من العقارب؟ لو كان الأمر بهذه السهولة لما قتل البارحة الجنود ال3. أعتقد أن العقرب مهما كان قويا وخطيرا فهو يخاف النار. النار؟ أحسنت، أنت ذكية جدا يا آنسة سيموني. انتهت العداوة؟ لا، فالعداوة مستمرة. بالتأكيد العداوة مستمرة. خبر سيء، لقد عين دانجو حارسا جديدا. لا يهمني، سوف أتمكن من تنفيذ مهمتي. لكن كن حذرا، إذا أخفقت فلن تقتل وحدك، بل سنقتل معك أنا والقائد فورماي. انتبه، فحياتنا بين يديك. سأقتل الإمبراطور هذه الليلة. أرجو ذلك. من الحارس الجديد للإمبراطور؟ شاب قوي جدا يدعى هزيم. قوي؟ حسنا، سنرى. هذه العقارب سوف تقفز عليك وتقضي على حياتك. من أنت أيها الرجل؟ لا ضرورة إلى معرفتي. من هناك؟ سيدي الإمبراطور، ابتعد! خذي! نجحنا! قضينا عليها. حسنا. من أنت حتى تقف في وجهي؟ حسنا، سأعرفك من أنا. أنا هزيم الرعد، قاتلك. اقتله بسرعة يا هزيم! دعه يفلت منك! هزيم! اقتل! سأقتلك!
الآن هزيم! سأقتلك! انتظر! أصبته! لن أسمح لك! سيدي الإمبراطور، أنا سعيد جدا لأنك لم تصب بأي أذى. تعال سأخذك إلى فراشك لتستريح. هل جئت لتطمئن علي يا جنبي؟ شكرا على إخلاصك. سيدي الإمبراطور! كنت أحلم أن أصبح حاكما للمجرة كلها. أحلم بالسلطة وحدها، ولكن إنه الموت. لم أكن أتمنى أن أموت هكذا غدرا. وأخيرا مات دانجو، وأصبح في وسعي أن أصبح إمبراطورا. مات دانجو متأثرا بسم العقرب. إنها نهاية مهينة لرجل قضى عمره في الحروب، وكانت لديه طموحات في بناء إمبراطورية تستوعب المجرة كلها. سيدي الإمبراطور، بموت دانجو ستزداد نيران الحروب اشتعالا، فالخطر الخارجي على إمبراطورية جوجو مستمر، وسيضاف إليه خطر الحروب الداخلية التي قد تنشأ بين الأقوياء. ترى من سيفوز بزعامة جوجو بعده؟